شوف هاد الفيديو هذا اللي الفوق، غتموت بالضحك. في لحظة شتت ليهم الشمل. كيفكم؟ الحمد لله. شو عم تعملوا هون؟ Shopping. طيب فيني اسالكم سؤال؟ تفضل. هلا اذا اجى عريس بده يخطب بنت، برايكم مين بيخطب، المحجبه ولا ال sport؟ بحس المحجبة. اعتمدوا. أنا بحس المحجبة، ما بعرف ليش. ممكن لأنه بمجتمعاتنا العربية يعني بيحبوا المحجبة أكثر. ما فهمت يعني شو ال sport شبه. لك ساري على سلامتك، ليه بتزعلي حبيبتي انت؟ على سلامتك. لا بس انا بحس قلت لي بالمجتمع، المجتمع ليش نحن يعني بالمجتمعات العربية بحبوا البنت المحجبة أكثر. هي وجهة نظري، ليه بتزعلي؟ هلا ما فهمت، يعني وقفت على الحجاب، يعني هلا التستير صار بالحجاب؟ ما فهمت شو قاعدين التستير مو بس بالحجاب يا حبيبة قلبي، بس أنا عم بحكيكي كمجتمع عربي. لا يعني ما بعرف، أنا بالنسبة لإلي عن جد كثير تفاجأت فيكي، وشكرا لهي المقابلة اللي خلتني أعرفك على حقيقتك. شكرا. عجبك؟